خلاص okay، يلا تعال تعال تعال، سويت لك طريق، سويت لك طريق يا ورع. يلا خذ لك هاي، يلا هاي potion تسريع، يلا PvP، يلا PvP PvP، يلا. okay اكتب له 3 2، لا 2 1، يلا let's go. اني والمتابع نشوف من راح يفوز. اكيد ابو المور راح يفوز. السلام عليكم يا حلوين. okay شباب الحلوين، مقطعنا اليوم راح نلعب بلوكات الحظ او lucky block، بس هاي المرة يا شباب بلوكات شوي مختلفة، لان راح نلعب بهذا النوع من بلوكات. wow يا شباب، من فيسبوك. طبعا شباب بلوكات الحظ من فيسبوك مثل ما جاي تشوفون. طبعا شباب في كل مكان، في كل مكان، كله فيسبوك اليوم. فاذا وصلنا هذا المقطع يا شباب فوق ال 2000 like، ان شاء الله راح اسوي لكم انستغرام، اسوي لكم تويتر، اسوي لكم، اكتبوا لنا في التعليقات وش تبون، النوع، البيضات او بلوكات اللي تبون نسويها بالمقاطع الجاي. اي شنو السالفة، كل شوي دا يجيني gold. والله الحظ اسطوري يا شباب. okay خلينا نسوي لنا بنطلون على السريع وسيف وخلاص فولنا iron. oh my god شباب، والله الحظ اسطوري. oh my god جتني بلوكة iron، بس ما عندي pickaxe للاسف شباب، فما نقدر نشيلها ويانا. المهم طبعا شباب اتاسف كلش على السحبه، تقريبا صار لي 5 ايام ما منزل فيديو. والله شباب الصراحة oh my god شباب، هاي ميزة شو اسمه، ميزة ال speed mining. مثلا شفتونا هاي شباب على السريع اقدر اشيلها. okay شباب، اشتغلت. شباب كل شيء هسه اشيله على السريع. مثلا شفتوا، انحشرنا يا عيال. مثلا شفتون هاي وقعت. مثلا شفتون هذا الخشب يا شباب على السريع، على السريع بايدي اشيله كله، بايدي اشيل كل هذا الخشب في ثواني، في ثواني محدودة يا شباب. فنقول يا رب ان شاء الله نقدر نفوز بهذا ال game، وان شاء الله اليوم جل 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 جل. اجتني 48 بلوكه كلش كافي حتى نبني للنص شباب. طبعا شباب ما عليكم اذا ما اعرف احكي او شيء، لان اني من اصير هواي ما انزل فيديو، اصير يعني noob في الحكي، عرفتوا شلون شباب؟ فتقبلوني هيك، عرفتوا كيف؟ بس خليني اطور البنطلون على السريع. okay نحط لنا هاي هنا protection 1 كلش حلو. okay speed mining has been disabled، خلاص راحت هاي حق هي شباب. اجتني فكرة، بما انه جاونا pickaxe واكسات وحبشكلات، فخل نروح لهنا ونشيل ونشيل هاي بلوكة ال iron. اي يا عيال والله ذا المايه يضوج، هاي المايه بتضوج الف. okay خلينا نشيلها على السريع ونسوي لنا chest plate حتى تحمينا اكثر من gold. المهم عرفتوا كيف؟ وهسه خلينا نرجع، بس خلي اكل شوي حتى بعد اذا اجانا شخص او شيء يعني نقدر نجلده على السريع، عرفتوا كيف؟ ف yep okay في هنا شخص، اقول له السلام عليكم بس لا توقعني يا ورع. okay خل نروح له كاني ما شفته. السلام عليكم، يلا مع السلامة. والله شباب ما ضربني ولا ضربه، ما ضربني ولا ضربه. okay ايش عنده زين؟ شيء زين ما عنده شيء والله، كله بيض. okay هنا في شخص، والله لو عندي bow والله التزم هسه بال bow، والله اجلده جلد. okay يلا خل نروح لهاي الجزيرة. لو هنا أنا ما في شخص، لقيت شخص، لازم اروح لهذا اجلده اول. okay تحت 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 تحت، تعال يا ورع، بس لا توقعني، بس لا توقعني. وش رايكم شباب نصعد له؟ اني اخاف من اتشي واحد سيف يا اخي، والله شكله شافني، شكله شافني، والله ما شافني الورع. والله اروح له، اي شافني هسه شافني. okay هاي السلام عليكم، ها وش راح تسوي يا ورع؟ اوه رابط شباب، هذا ايش اسمه ذا؟ ال jump boost، انطانا jump boost حلوين. والله ذا اخاف منه ذا يا عيال. okay شو ان شاء الله راح يوقع، بس والله شكله لعيب، شكله لعيب. هاي بزونه بزونه، يلا برا، يلا برا برا، كفو والله جلدناهم جلد يا عيال. okay عنده خوذه iron، حلو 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 حلو. okay ايش في بعد؟ okay كل شيء مو حلو هنا شباب. ايش رايكم نروح للنص؟ والله شكلي راح اروح للنص، لان في ورع اعتقد دا يجمع في diamond. اذا full diamond خلاص ما عاد اقدر اسوي له اي شيء، فلازم اروح اادبه على السريع حتى بعد يعني لا يسيطر على ال game، يعني بس نحن نفوز بال game، عرفتوا كيف شباب؟ بس خلي نصعد لنا. اي شباب ليش ما اقدر اصعد؟ okay هاي وين راح؟ ها عنده bow، عنده bow شباب. okay خليه يصعد. هاي ورع ورع، موت يا ورع. لا شباب قلب واحد. oh my god كنت راح انجلد، كنت راح اموت يا شباب. wow يا يمين بالله اني محظوظ يا شباب، بس بقى واحد، بس بقى واحد يا شباب. okay خلي اطلع. oh my god بابا ايش قد عنده من بلوك diamond؟ بابا يا شباب 2 بلوكات diamond من وين نحصلهن؟ منو انا محصلهم؟ قلت لكم شباب، يعني اول شخص يجي للنص خلاص يضمن ال game، عرفتوا كيف؟ فخلينا نسوي لنا crafting table على السريع، نحط لنا crafting table هنا. okay، نسوي لنا chest plate. okay، خوذه و boot يا شباب، full diamond، full armor iron، شنو iron؟ full armor diamond. okay، نشمر القديمات، نجيب لنا جديدات، ناكل لنا شوي. يلا، هسه وين الاخير؟ شكله وراي. شفتك شفتك يا ورع، شفتك يا ورع. السلام عليكم. ها، معك potion invisibility؟ ها، عبالك ما تشوفك؟ ها، عبالك ما تشوف اسمك؟ هي يا ورع، يا ورع، وش دا تسوي؟ وش دا تسوي؟ موت موت، يلا. هاي، وقع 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 وقع. خليني اروح ادبه. هاي، تعال تعال، GG. والله جلدناهم جلد عيال. دقيقة دقيقة، وين ال void؟ okay، وي. شباب، لقينا متابع، شباب، لقينا متابع في ال game. انا متابع، منور منور المتابعين. شباب، تحية لكل المتابعين اللي يلعبون وياي في الاقيام. طبعا شباب، اذا ما ارد عليكم تراني يعني مركز او اصور، عرفتوا كيف؟ فخلينا نصوت لنا daytime. okay، انا مصوت، ليش عايز اصوت؟ والله اني ورع. okay، دخلنا ال game الاول. شنو الاول؟ تستهبل ابو المور. ال game الثاني يا عيال، وان شاء الله يا رب يا رب يا الله. okay، Frosty كان شباب رجل ثلج. oh my god. okay، بلوكات، حلو حلو. okay، شنو بعد؟ okay، potion speed ما نحتاج، او ultra speed، هذا مو بس speed. okay، خلينا نحط لنا هاي جوا حتى بعد لا شنو، حتى بعد لا تروح علينا يا عيال. okay، نحط لنا بعد هنا جوا اي يعني حتى بعد لا يروحون علينا البلوكات وما ادري شنو. فخلينا نشيل هاي، نشيل لنا هاي. okay، اخر فيسبوكايه، اخر فيسبوكايه. oh my god. okay، هسه اول شيء خلينا نشيل لنا الخشبايات حتى نسوي ستيكات، نسوي لنا بيهن سيف وبنطلون. هاي بعد هنا اكو بلوكايه بلوكايه. كفو. لا شباب، وقعوا وقعوا الاغراض. لا، هاي، السلام عليكم. هيا يا ورع يا ورع يا ورع، اني اجي للنص قبلك، اني اجي للنص قبلك. okay، shit. okay، كفو، السلام عليكم، يلا مع السلامه، easy. okay، خلينا نشيل لنا هاي. يا رب شيء حلو. والله شيء. okay، صعدني، حلو حلو حلو. لا لا، مو مصعدني، يا ليل ليل. okay، السلام عليكم. سيف حجر؟ ها، شنو حجر؟ خشب. يا انا والله مسكين. okay، يلا اللي بعده. جلدنا اثنين اللي بصفنا، وهسه الصراحة محتار وين اروح. فهاي الجزيرة ما في احد، هاي جزيرتي. يا والله شباب، شو تقولون؟ نروح للنص بما انه عندنا كوما بلوكات؟ والله شكلي راح اروح للنص يا شباب، ونروح نجمع لنا لوكيات بلوكايات. خلينا نشيل لنا هذولا. okay، اي كفو كفو، هاي تسوي طريق حلو حلو، راح تفيدنا بشكل مو طبيعي. بس لا، احتاج pickaxe والله. oh my god شباب، توني قلت pickaxe اجتني pickaxe. كفو يا اخي، والله الحظ اسطوري اليوم، الحظ وياكم يا عيال كلش حلو، كلش اسطوري. okay، خلينا نشيل لنا بلوكة ال iron، نسوي لنا بيها دروع. okay، نشيل لنا هاي حق الفيسبوك. سيف، حلو حلو. لا شباب، سيف ال diamond اقوى من ذا السيف اللي اجانا. okay، خلينا نشيل لنا هذول الدايموندات. okay، حلو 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 حلو. okay، هسه شو نسوي شباب؟ عندنا ثمانية حبات chest plate، chest plate يا شباب. okay، بقت بلوكة، نسوي لنا خوذة و boot. هسه نصير full diamond، full diamond. تستهبل ابو المور، يعني نص diamond ونص iron. okay، فزي ما قلت لكم يا شباب، اسف اسف، دا اتخربط في الحكي. قلت لكم يا شباب، من اسحب على القناة هيجي تقريبا 4 لو 5 ايام اتخربط في الحكي، اصير ما ابد ابد ما بعرف احكي ولا كلمه، عرفتوا كيف؟ ف yep. okay، خلينا نجيب لنا هاي اللي تسوي لنا طريق وعلى طول النص. تصدقون شباب، بس بقوا اثنين. هاي جو هذول الجاستات. لا، بس لا اوقع، بس لا اوقع يا شباب، بس لا اوقع. okay، fast bridging. okay، عوف ال fast bridge، عوف ال fast bridge حتى لو توقع بالمور. okay، حلو. شفت الشاورع؟ هلا والله، مدرع ذا، بس اني مدرع اكثر منك. اني مدرع اكثر منك يا ورع. okay، ذا المتابع، ذا المتابع شباب. خلي بالاخير، خلي بالاخير، يمكن ننتهي ال game. بس وين الاخير؟ يعني غير المتابع. المهم شباب، هذا اللي اسمه ستيفي. شفتك شفتك يا ورع. okay، بالله شو اسوي؟ لا، لا تغدرني يا صديقي. شباب، دق لنا 1000 like شباب، يمين بالله يمين بالله ما بعرف، دق لنا 1000 like عيال، يا عيال، يمين بالله دق لنا 1000 like. يلا يا عيال يا عيال، انا طلبت منكم 2000 like، حتى 2000 like، 1000 like كلش حلو. okay، وصلوا لنا 1000 like. okay، حلو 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 حلو. ها ستيفي، وش دا تسوي؟ تسوي في رحله كافيه؟ يا اخي روح لعالمك survival، مو هنا تسوي رحله كافيه. ورع ورع. ستيفي ستيفي حبيبي، السلام عليكم ستيفي، هلا والله. والله. والله خرجت يا عيال، والله مسكين. Okay، هسه بقيت بس اني والمتابع. ها، شو تقولون شباب؟ نطير game لو نسحب عليه؟ شباب، شباب، ايش تقولون؟ ننطي ال game لو نسحب عليه شباب؟ Okay، بس خلي اشوفه وينه، خلي ارجع للنص. Okay، الحمد لله ال ghast راح، لان صوته الصراحة كلش مزعج وكلش بيض، عرفتوا كيف؟ فخلنا نرجع للنص. قال لي انتحر، لا. بي في بي بي في بي بي في بي. اوكي، يلا PvP، اني المتابع، اللي فوز مبروك له. Okay، هذا هو المتابع. اقول له تعال دقيقة شباب، خلي يعني تصيرون تشوفون تشات زين. اقول له تعال للنص. Okay، اي كفو كفو، ما تخاف ما تخاف والله. Okay، خلي اساعدك شباب، اجيب له طريق. Okay خلاص، okay يلا تعال تعال تعال، سويت لك طريق، سويت لك طريق يا ورع. يلا خذ لك هاي، يلا هاي potion تسريع، يلا PvP، يلا PvP PvP، يلا ثلاثة. يا اخي والله ما ابي اوقع. هي خلاص، انتم مو وقتكم، مو وقتكم، يلا روحوا. Okay، اكتب له ثلاثة، اثنان، لا، اثنان، واحد، يلا let's go. اني والمتابع نشوف منو راح يفوز. اكيد ابو المور راح يفوز. وي.